بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم أميراتي، mes sœurettes، حبيبات القلب، وشراكم؟ ليكم وحشة. اليوم l'anniversaire ديال ma fille، قلت والله ما نخبيها عليهم. Bon، كيما درت les salés ودرت هذه layer cake، وراكم تعرفوا maïs، les bonbons pour les enfants. شوفوا لي la tarte وشنو غلطوا لي في اسم بنتي، بصح معليش، normal، c'est pas grave، l'essentiel goût. واش نقول لكم، ما شاء الله. Comme les salés كم تشوفوا، mini hamburger، mini croissant، mini shawarma، et درت aussi هادو marshmallow pour les enfants bien sûr. و le thème درت لها Barbie parce que انا من عشاق باربي، ودرت لها هوليك maïs ديال caramel، mes sœurettes، وكلشي درتو لها personnalisé. جوزناها bien ما شاء الله. ربي يحفظنا ويحفظ كامل وليداتنا يا ربي، وان شاء الله 100 سنه، عقبال 100 ان شاء الله. وهادو كيما كتشوفوا les sucettes glace esquimau اللي جاو بزاف بنان ما شاء الله. كيما تشوفوا كل حاجة درتها لها personnalisée. ميريام راكم تشوفوا في les pics ديالهم، les chapeaux هذوك pour les invités، كل وحده اللي جابت وليدها. Après، mes sœurettes، كملت l'anniversaire، سكيت الحالة والطريق عند ماماتي. Eh ben ماماتي درت لها la surprise، لحقت في الليل، mes sœurettes، واحد ما امنتش parce que déjà درت معاها la cam، جوزو معايا l'anniversaire. Après حكمت الطريق وجيت عند ماماتي. من غدوه داك دارت لي كيما راكم تشوفوا الفطور انا والزوج ديالي، حبيبتي الغاليه، شوربة فريك، ودارت لي مشوي، وهاوليك salade و les fromages هادو دارتهم في ال four طابو، الحار وبصل وكامل. وراكم تشوفوا ال décoration والتمار، les fruits، واش كان كاين في الدار. L'essentiel، mes sœurettes، كيما راكم تشوفوا حاجة بالطبع. ربي يفرح لي ماماتي ويحفظها لي، يعطيها صحتها ويطول في عمرها. كيما راكم تشوفوا هذيك la sauce دايرتها في saucière ديال المشوي اللي طاب، حاجة خفيفة وظريفه وبنين بنين. شوفوا ما تأمنوش يا البنات، هي تقول لي شوفي راني نحط وروحي انتي زيدي كش ما تزيدي تحطي. نقولها حطي كيما لازم، انا منين تعلمت، حطي حبيبتي كيما تحبي. Eh ben هي حطت لتحت طيبت، انا كنت راقده الفوقه. كيما راكم تشوفوا راهي تسقينا انا والزوج ديالي، طاب الزبدة فرماج ما شاء الله. ربي يحفظها لي وشهيتكم في الجنه. ربي يحفظ لكم وليداتكم و les mamans ديالكم. قولوا لي قولوا لي، ما كانش كيما البنه تاع la maman، يكذب عليكم يا البنات. زواج البعد شحال بعيد وشحال مليح و même temps راكم تشوفوا طيب زبدة فرماج. ربي يحفظها لي حبيبتي كيما فرحتني، ربي يفرحها. Mes sœurettes، après درنا البغرير، قالت لي هذا ديال ميريام. استقهوينا تانيك ماما اللي دارت، انا ما درت والو. راني نقول لكم يا mes sœurettes، تهلاو لي في روحتكم، نحبكم بزاف، سلام. ربي يحفظ لكم les mamans ديالكم.